السلام عليكم. جنايتنا، جناية الحمام الأزرق. اخوان، الجناية عندنا تك استحق البتر، وان شاء الله راح نبتره. اليوم تاريخ 3 بشهر 1 2023. اليوم 3 بالشهر، على مود نحفظ التاريخ البتر. اليوم 3/1، اليوم 3/1. وهذا الطير من نوعيات السماسيم، أخون بتر، انبتر 30 بشهر 12. وهذا القبان مالته، هذا الصبغ مالته، جنحين نفس اللون، جنحين نفس اللون. ورقم الرابطة تسلسل 3308. احنا شو نقول؟ احنا نمشي بنهاية الرابطة، نهاية الرابطة تسلسل مالها 8، على مود ان شاء الله يظل محفوظ. نهايتها 8، نهاية الرابطة 8. وهذا الرابطة الثانية رقم 2، تسلسل مالها رقم 2002. بس هذا اسم ياسر الجميلي. على الأرقام مالته نبدأ نبتر إن شاء الله، وعلى بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. 1، 3، 4، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 12. اخوان الأعزاء، اللي احنا نحكي على المستجد بالهواية الجان حمام الأزرق، مستجد بيه، صار له جديد بيه وما يعرف شنو البتر. من تبتر الذيل مالته راح ينطيك إشارات بالطير. أول ما يبدي ينبتر أو قبل لا ينبتر راح يأشر الطير عندك، يقوم يطلع عن باقي الحمام اللي وياه، مثل مطير وياه نقول 2 أو 4، يقوم يخالف من عندهن، يطلع من عندهن ويقوم يلعب لعبة لعبتين أو 3، بس ماكو نص. إذا أكو النص بلعبتين أو 3 عوفه، خليه يكمل 4 روس، هو الأحسن. خليه يكمل، يقطع النص فد نوب ويقطع الدقة، بحيث يقوم يترس لعب، نسميه احنا يترس لعب 1، 2 أو 3، بعد شوية نوب 4 مو إشكال. والطير دائما يعزل نفسه من باقي الحمام، ينطيك إشارة، ينطيك إشارة البتر. احنا من نبتره هذا راح الطير يقوم يفز على البيت بداية، نقول اكو بيها من البداية من البتر الطير يفز عن البيت ويطلع، واكو بيه من ديله يدنبس يفز ونفس كذلك وبيه من يورد او بيه ربع ديل وهكذا حسب الرس، حسب الرس، حسب الرس. ويعطيك المواصفات اذا كان رسه من سلالة طيبة وجميلة أو بها مواصفات حلوة بالجو، تشتغل كذلك نفس الأمهات ونفس الأجداد. وهذا قلنا نرجع الذيل من شلة الباقيات ذن 12 ريشة أو 13 أو 14، المهم ماكو بيهن إشكال، المهم ينشال الذيل كله. هذا المثلث الشيلة لا تبقي، هذا المثلث شيله وذن نصفيهن يكون يستوى واحد، يصير الذيل ماكو، هذا يصير أقطم فدنا، أقطم ما تخلي بيه لو ريش، حتى لو كان شوية بيه تلك مو همية، بس إذا متلك الطير هواي وشوفه بعده ما مستحق لا تبتره، بين ما يروح منه هالشكل يصير بيه شكه باعتبار يقوم يشك بوجهه الطير من. يظل ذاب الريش، خلي شوية يصفي وحاول يعني لا تلح عليه. ورا ما ينبتر لا تبتره، ورا ما تعشي. يعني نقول هسه شوف هذا الطير شبعان، هسه شبعان انبتر، راح نحطه بالبرج. واذا عجبكم الفيديو لا تنسون الاشتراك بالقناة ياسر الجميلي من مدينة الفلوجة، او الاعجاب تفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.